عندك الشيب وباغي تصبغو بالكحل، تبع معايا الفيديو. تنديرو الكريم ولا الفازلين كنديروه على الجلد باش الصباغه ما تشدش لينا في الجلد، ما نبانوش راه حنا دايرين الصباغه للشيب. بحال هاد الطريقة هادي كنشدو فازلين ولا كريم. شوفوا معايا الشعر فيه الشيب وفيه القهوي. وبالنسبة للبنات كيديروا الكريم ولا فازلين حتى لودنيهم، وفي الجبهة ديالهم وفي العنق ديالهم باش لا صبغوا الشعر ما يقيسش لهم الجلدة. هذا هو الشامبوان، ها هو هذا هو الشامبوان اللي خرج دابا، راه زوين ديزار ومصنوع بمواد طبيعية وفيه زيت ارغان، يعني ما مضرش. تبعوا معايا الفيديو، ها انتم شوفوا كنقيسوا غير البلاصة اللي باغي نصبغو، واخا تقاس البلاصة اللي فيها الكريم ما نخافوش، ما غاديش تشد فيها الصباغه. هانتوما لاحظوا معايا، يلاه بديتو ها هو ولا كحل، يعني الشيب صافي كيسافر، كيهز الرحيل ديالو ما كيبقاش. لاحظوا معايا دابا الزغبه كحلة بحال ما عمرو كان عنده الشيب، ولكن المدة على حساب الشعر اللي بغى.